طاء. طابع. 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 طفل. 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 أهلا بكم. طلاء. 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 طاووس. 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 طائرة. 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 طبق. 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 طماطم. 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 طاء طائرة تجري في فضاء بين السحب، قد نأكل فيها أو نمرح، لا نشعر فيها بالتعب. طبيب. ممتاز. طائرة. ممتاز. طبيب. رائع. لا تجعلوا هذه الفرصة تفوتكم. هيا. طعام. رائع. طاء. طاء ضمة. طو. طاء فتحة. طاء. طاء كسرة. طي.